غني اغنيه سطلانه بصوت بطوط وليك 6000 اكسبلور من تيم القيصر. طب تمام ماشي يا جماعه، اهم حاجه دلوقتي هتدوس على الزر اللي تحت صورتي وهتعمل دلوقتي لايك، واي تعليق دلوقتي يا جماعه هتكتبوه هرد عليه. تمام يا جدعان ماشي؟ ويا ريت يا جماعه اهل مصر واهل السعوديه واهل لبنان واهل العراق واهل الوطن العربي كله، يا ريت يا جماعه دلوقتي هدوس على الزر اللي تحت صورتي ويعمل دلوقتي 3 حركات اكسبلور. ويلا يا جماعه ركزوا معانا ويلا بينا.